قلت لك ده مش مجالي، كمبيوتر. ده مش مجالي، بطل بقى، ده مش مجالي. ده يبقى انا شخص هادي جدا وما بيتعصبش، بس الموضوع كله بدأ مع حاجه اسمها البرمجه، عشان دي اكتر 3 حاجات بتعصبني واللي بيعاني منها اغلب المبرمجين. فاحنا هنبدأ بالسهل اللي هو يعتبر اوكي، بعد كده ندخل على النوع التاني اللي هو كأنك جازز على اسنانك بس مش بيتعصب قوي، بعد كده نختم الفيديو مع اكتر حاجه بتعصب اي مبرمج. فخلينا ما نتعصبش دلوقتي. فاول حاجه معانا البرمجه ذات نفسها. وات؟ البرمجه ازاي؟ ما يا معلم بقى خلينا افهمك الدنيا. فانا دلوقتي اول سؤال تساله لنفسك، ازاي البرمجه تعتبر حاجه بتعصبني اصلا او بيعاني منها المبرمجين؟ عشان بسم الله كده اكتر حاجه تعصبك في البرمجه الجافا سكريبت. الجافا سكريبت دي بسم الله ما شاء الله عليها، عندها كميه منطقيه يا لهوي، يا لهوي بجد. يعني خليني افهمك كده بمثال عملي. دلوقتي لو جينا على الكونسول لوج وطبعنا مثلا 1+1، يا ترى بيساوي كام؟ بالظبط بيساوي 2، مش محتاجة يعني. طيب ماذا لو قلنا ان 1 كنص زائد مثلا 2 كنص؟ فكده المفروض بالمنطق ان الاتنين دول عبارة عن نص، يعني مش رقم اصلا، فمش عارف يجمعهم، كل اللي هيعمله ان هو هيحطهم جنب بعض، مش كده؟ فخلينا نجرب. بالظبط هو ده اللي عمله زي الفل. طب هتقولي فين المشكله يا باشمهندس؟ ما اهدى عليا، هتفصل المشكله دلوقتي. بص يا معلم، ماذا لو خلينا النص اللي هو رقم 1 عباره عن رقم بالشكل ده، وجمعنا رقم زائد نص؟ المفروض يعني يدينا ايرور او يحصل حاجه غريبه المفروض. بس لو عملنا رن دلوقتي، وات 12 ممكن يا باشمهندس عشان يعتبر الواحد كنص فحطها جنبها عادي. ماشي ما فيش مشكله لحد دلوقتي، بس انا عندي مشكله كبيره. ايه هي بقى؟ ايه؟ ماذا لو خليت الزائد دي ناقص؟ مفروض يا باشمهندس يحصل ايرور اكيد، يعني اصل هيحصل ايه غير كده؟ خلينا نجرب. رن كده، -1. انت فاهم هو عمل ايه؟ يعني ازاي كان معتبرها نص لكن الناقص اعتبرها الرقم واتين؟ فايه كميه العشوائيه بتاعت الجافا سكريبت دي لوحدها؟ طبعا الموضوع ده ليه سبب بس اكيد مش هشرحه في الفيديو ده، فيلا استمتع بالفيديو. وده كله كوم وفيه كوم تاني خالص. عشان مثلا على سبيل المثال لو انت كاتب كود طويل عريض بالشكل ده وجيت تعمله رن عادي، فتلاقيه مره واحده اداك ايرور، فعادي مفيش مشكله، خلينا نشوف الايرور في سطر كام ونحل المشكله، مش كده؟ فماشي الايرور في سطر 22 زي الفل، خلينا نروح على سطر 22. فواحد 2 3 4 14 2 اهو 22. ايه ده؟ ايوه هو يا مؤاخذه، ايه المشكله في 22؟ 22 اصلا ما فيهوش حاجه، وتكتشف في الاخر ان المشكله في سطر تاني اصلا. فدي الحاجات اللي في البرمجه بتعصب اي مبرمج. طبعا في حاجات تانية كتير بس انا مش هخلي الفيديو ده قد الظروفه. فزي الفل لحد الوقت. فبالنسبه لنا كده البرمجه اديلها كمستوى صعوبه ممكن 3 من 10. ايه اللي بكتبه ده؟ اصبر اصبر اصبر. 3 من، هو في ايه 3 من 10 بالشكل ده مثلا مثال؟ يعني صعبة بس عادي هتتعود عليها. فانا مش مشكلتي طبعا مع البرمجة، انا مشكلتي اكتر مع المستوى التاني، عشان المستوى التاني يا عزيزي المشاهد هو العملاء. طبعا انت مستغرب عملاء ازاي؟ ما ايه اللي هيحصل اصلا مع العملاء؟ بس ما تقلقش خلينا افهمك الدنيا اكتر. فبص بقى يا معلم، انت دلوقتي لما تتعلم البرمجة اخيرا، فانت هدفك توصل بقى لاول عميل ليك. فانت طبعا هتبقى زي حماده قاعد بيدور على عميل على عميل بعد تعب وشقى طويل جدا، اخيرا لقى اول عميل ليه. فاكيد يعني مفيش حاجه وحشه هتحصل، صح؟ بس لا انت مش فاهم، في نوع من العملاء يخليك يعني استغفر الله العظيم يا رب، اللي هو بيطلبوا طلبات كانك ساحر. يعني مثلا خليني افهمك اكتر. دلوقتي عميل، ايه ده؟ هو مين بيرن دلوقتي؟ طيب خلينا نرد عليه نشوف هو عايز ايه. الو. ازيك يا باشمهندس، عامل ايه؟ الحمد لله، ازاي اقدر اساعدك؟ انا عاوز اعمل موقع شبه فيسبوك، عاوز يعمل فيديوهات بالذكاء الصناعي، عاوز طب موقع بسيط كده ما تهدى بشكل. عليا، ما تهدى عليا، ما تهدى عليا، اصبر اصبر. انت عايز موقع فيسبوك وبسيط؟ اه. لا بقول لك ايه، ما تعصبنيش. يا باشمهندس، الذكاء الصناعي يعملهولي باسبوعين. فالمهم بالنسبه للعملاء اديلها كمستوى صعوبه ممكن 7 من 10. صعبه ومستفزه بس مش قوي. فعارف معناه كده ايه؟ احنا وصلنا لاخر مستوى اللي هو الناس. حرفيا الناس دي من اكتر الحاجات اللي تعصب والمعاناة للمبرمجين. طبعا انت مش فاهم حاجة، فخليني بقى افهمك الدنيا. دلوقت انت حمادة اخيرا اتعلم البرمجة بعد وقت طويل وتعب وكل حاجة، والحمد لله اتعلمها.
فاكيد يعني حماده لما يجي يدخل ما بين الناس والمجتمع بتاعه، ساعتها يعني هيشوفوه بقى مبرمج يعني وهاكر والحركات دي. بس لا، مش بالشكل ده خالص. فحمادي بقى ماشي في امان الله وسطهم، ومره واحده واحد يطلع له منهم ويقول لك مثلا حاجه زي كده: البرمجه دي حاجه سهله، دي مجرد كتابه كود، مش كده؟ فايش صعب في كل ده؟ اكيد يعني سهله، مش كده؟ فده يعصبك شويه، بس في نفس اللحظه تقول لنفسك يعني عادي، ما عصبنيش قوي. بس عارف فعلا ايه اللي يعصبك قوي؟ ان مثلا على سبيل المثال تلاقي واحد، ايه ده؟ هو في حد بيتصل تاني؟ طب معلش يا جماعه، اخر مكالمه. الو. يا باشمهندس، ايوه. ازيك عامل ايه؟ الحمد لله. ازاي اقدر اساعدك؟ انت تشتغل بالبرمجة صح ولا لا؟ ايوه برمجه، ايوه مبرمج. يعني عارف بالكمبيوتر. بفهم في الكمبيوتر، بفهم في الكمبيوتر، ما تقلقش. انا عندي تلفزيون عطلان، عاوزك تصلحهولي، تقدر ولا ما تقدرش؟ هو والله يا فندم ده اصلا مش مجالي، انا مجالي تطوير موقع بس، اللي هو الموقع اللي بتشوفها على الويب سايت او اي حاجه، ده مجالي، بس ده ماليش علاقه اصلا بالتلفزيون. ازاي؟ ازاي؟ هو اللي ازاي ده مش مجالي ده انا بدات مش اتعصب. بتفهم بالكمبيوتر ولا ايه؟ بقول لك ايه، ما تخليش اتعصب، ما تخليش اتعصب، انا مش عايز اتعصب. قلت لك ده مش مجالي، كمبيوتر ده مش مجالي، بطل بقى، ده مش مجالي. استغفر الله العظيم يا رب. فالمهم ده اديله مستوى صعوبة 10 من 10، وخلينا كمان نكبرها بالشكل ده، خد بالك منها. بس اقول لك على حاجة، كل ده ولا يفرق معايا، عشان في حاجة واحدة بس بتستفزني كمية استفزاز وانتوا اللي بتعملوها. انا بقى لسه صاحي من النوم واقول اصبحنا واصبح الملك لله، ادخل على اي سوشيال ميديا اشوف التعليقات بتاعتكم، فيلا بسم الله بقرا اول تعليق: عايز اتعلم برمجه، عايز اتعلم برمجه، عايز اتعلم برمجه، الكورس امتى هينزل، الكورس امتى هينزل، الكورس امتى هينزل، نزل الكورس، بقول لك نزل الكورس، نزل الكورس. الكورس يا جماعه انا شغال عليه، فاهدوا عليا شويه، فارحموني بقى.